Les amis، عالسلامة. تو باش نطيبو الملوخية. نبداو نفوحو اللحم، نحط فيه شوية زيت. باهي. ثم ناس ما تحطش طماطم، انا الحقيقة نحط، bon، مش برشا، نحط شوية طماطم. ها هكا مغرفة طماطم، شوية هريسة، مش برشا، خاطر راجلي ما ياكلش الحار بالكل، وبطبيعتها هي الملوخية ما تجيش حارة. انا الثوم نهرسو بالنعناع، ياسر راهو بنين. تحطوا شطر تو، كي تجيو باش قريب تهبطوا تحطوا شطر الاخر. ثوم ونعناع ياسر بنينة البنات، جربوها وتفكروني. شوية فلفل مهروش، شوية برك. الفحات الكل. الفلفل الأحمر. فلفل الأكحل. أنا راه ما نفوحش برشا برشا، surtout الملوخية راه ما تحبش الفحات برشا. الملح البنات ردوا بالكم الملح، على خاطر بطبيعتها الملوخية مالحة، يعني ديما تردوا بالكم. voilà، نحط الرند من الاول، نحط الرند في الصوص، نحط اللحم. بسم الله الرحمن الرحيم.